ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. وحلقه النهارده بعنوان 5 اغذيه بديله للحبه الزرقاء ستجعل الدوره الدمويه لا تتوقف ابدا الى العضو الذكري. حلقه النهارده عشان الناس اللي بتعاني من الضعف الجنسي، حلقه النهارده عشان الناس اللي بتعاني من سرعه القصف، حلقه النهارده عشان الناس اللي عاوزين دايما الانتصاب يكون قوي جدا ما يحصلش اصلا لا ضعف جنسي ولا سرعه قصف. حلقه النهارده وقاية وعلاج بالأغذية واستخدام النباتات الطبية، ونشرح طبعا السند العلمي زي ما احنا متعودين في الحلقات بتاعتنا في أسرار وفوائد. لو انت عندك ضعف جنسي أو عندك سرعة قصف، اعرف كويس جدا ان انت عندك مشكلة في الشرايين اللي بتغذي القضيب. اما بيحصل مشكلة في الشرايين احنا بنقول على الكلمة دي كسور شرياني، يعني الدورة الدموية اللي رايحة للعضو ده بيبقى فيها مشكلة. اما بيحصل حاجة زي الضعف الجنسي معناه ان انت عندك كسور في الشرايين، مش بس القضيب، اكيد يعني الشريان اللي بيغذي القضيب هو كمان هو شرايين تانية هي كمان بيكون فيها كسور، زي مثلا كسور الشرايين التاجية اللي بتغذي العضلة بتاعة القلب، أو الشرايين اللي بتغذي الدماغ، أو الشرايين اللي بتغذي الدورة الدموية الطرفية بتاعة رجلك، أو الشرايين اللي بتغذي الكلى. إذا وجود الضعف الجنسي ده واحد من الأشياء اللي بتنذرك اللي أنت عندك مشكلة أو عندك تصلب شرايين أو أنت داخل على تصلب شرايين، لازم تعالج الموضوع ده. ده رقم واحد. رقم 2، السبب الثاني للضعف الجنسي المشهور جدا هو التسرب الوريدي، اللي الدورة الدموية بتروح للقضيب وكل حاجة، بس بيحصل ان الوريد ما بيقدرش اللي هو الصمامات بتاعته تظبط الدنيا، فبالتالي بيحصل تسرب الوريدي. التسرب الوريدي ده يا جماعة شكل من اشكال الدوالي بتاع الساقين. برضو التسرب الوريدي يعتبر يعني واحد من اشكال الاضطرابات الهرمونية، اضطراب في هرمون البروجسترون واضطراب في هرمون الذكورة هو اللي بيعمل موضوع التسرب الوريدي ده. دايما التسرب الوريدي بيكون مصاحب للمرضى اللي عندهم سكر، فلو انت عندك حاجة زي كده لازم نعمل تحليل السكر ونطمن اللي احنا ما عندناش ارتفاع في سكر الدم، او لا قدر الله ما عندناش اضطرابات هرمونية زي الاضطرابات اللي بتكون مصاحبة لهرمون الذكورة او هرمون البروجسترون. طيب الرجاله بعد سن 35 طبيعي جدا بيحصل لهم حاجه كده زي انقطاع الطمس عند السيدات. بعد سن 45 الست بيحصل لها انقطاع طمس، بنسميه احنا اليأس من الحيض او سن اليأس. يعني عند الرجاله برضو حاجه زي كده اسمها اندروبوز، اللي هي ضعف هرمون الذكوره وضعف هرمون النمو. هرمون النمو وهرمون الذكوره بيضعفوا كل ما هرمون الانسولين بيزيد. يعني انا كل ما اكل نشويات كتير زي السكر والعيش والفواكه اللي فيها نسبه عاليه من النشويات، كل ده بيرفع هرمون الانسولين، قصادها هرمون النمو وهرمون الذكوره بيقل. فانت عشان تتجنب الهرمون الذكوره عندك يقل لازم ان انت تظبط اكلك، لازم على قد ما تقدر تعمل صوم متقطع زي ما شرحنا في الحلقات بتاعتنا قبل كده. الصوم المتقطع من الانظمه الغذائيه اللي بتزود هرمون النمو. لو انت عملته 3 ايام ورا بعض بيزود هرمون النمو بنسبه 300%، لو انت عملته 7 ايام ورا بعض بيزود هرمون النمو بنسبه 1250%. وانا شرحت في حلقه الصوم المتقطع بالتفصيل، دور عليها في الفيديوهات هتلاقيها في القناه عندنا، ازاي نعمل النظام الصوم المتقطع من الالف الى الياء. اذا كل ما انا اقفل بقي عن اكل النشويات عن اكل السكريات كل ما هرمون الذكوره عندي يزيد، لان ده بيقلل هرمون الانسولين اللي مشكلته اما بيزيد بيقلل هرمون الذكوره بيقلل هرمون النمو اللي انت عاوزهم عشان يحصل انتصاب جيد. طيب ايه هي الاغذيه اللي بتشتغل كبديل للفياجرا او بتجيب نفس نتائج الفياجرا وقوتها في الانتصاب؟ اول حاجه هو الحمض الامين اللي اسمه الارجينين. يا جماعه بصوا، الارجينين فعال جدا. هي قصه ان الارجينين لما انت بتاخده ده حمض اميني اسمه ارجينين، بيتباع بالاسم ده عندنا في متجر الصحه والغذاء. عاوزه من مصادر طبيعيه، ممكن تاكل لحوم كتير مفيش مشكله، موجود في اللحوم، او اللي انت ممكن تاخده كسبلمنت يساعدك. الارجينين بيعمل حاجه رهيبه، بيزود انتاج احد النواقل العصبيه اسمه NO او النيترس اوكسيد. النيتريك اوكسيد ده او NO من النواقل العصبيه اللي بتعمل حاجتين اتنين مهمين جدا. اول حاجه اللي هي بتخدر
العصب بتاع القضيب فتخلي سرعة القصف ما تحصلش. ده رقم واحد. رقم اتنين، بينشط الدورة الدموية الطرفية اللي رايحة للقضيب فتعالج الكسور الشرياني. فانت لو خدت الارجينين بانتظام كأنك بتاخد فياجرا منتظمة كتير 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 كتير، وبتغذي الناقل العصبي ده عشان جسمك يخلق الناقل العصبي ده اللي يودي الدورة الدموية، وفي نفس الوقت برضه يعمل ايه؟ يخلي العصب ما يكونش مستثار بسهولة، فبالتالي يحصل سرعة في القصف ويحصل الزعل اللي بيحصل بين الست والايه والراجل، عشان الراجل طبعا بيكون متسرع جدا في موضوع القصف ده. فانت استخدامك للارجينين بيعالج الموضوع. الارجينين كمان في حمض اميني بيكونه اسمه سيتوبولين. السيتوبولين ده موجود فين؟ موجود في القشر الابيض بتاع البطيخ. عشان كده دايما احنا بنقول للناس هم بياكلوا البطيخ، اشرب البطيخ الاحمر، كل البطيخ الاحمر واشرب العصير بتاعه، وكل كمان القشره البيضاء، عشان السيتوبولين اللي فيه جسمك بيحوله للحمض الامين الارجينين، اللي بعد كده جسمك بيستغل الارجينين ده في اللي هو ينتج الناقل العصبي اللي هو ال NO او النيتريك اوكسيد. طيب تاني حاجه هو النبات الطبي اللي هو نبات الجينسنج. نبات الجينسنج من النباتات الطبيه القويه جدا، معروف من قديم الازل، من سنين طويله، اللي هو من النباتات الطبيه اللي بيساعد الجسم على انتاج هرمون الذكوره، بيساعد الغده الكظريه اللي هي تقلل هرمونات الاسترس، هرمون الكورتيزول. هرمون الكورتيزول ده ما بيحصل فيه زياده بيأثر على هرمون الذكوره بالسلب. فنبات الجينسنج بيقلل هرمون الكورتيزول اللي هو هرمون الاسترس والتوتر العصبي، وبيزود انتاج هرمون الذكوره. فلو انت عندك ضعف جنسي، او لو انت عاوز تقوي قدرتك الجنسيه جدا بحاجه طبيعيه، عليك وعلى نبات الجينسنج. نبات الجينسنج ممكن استخدم الخلاصه بتاعته، او استخدم النبات ذات نفسه اللي ناخد معلقه صغيره منه 3 مرات يوميا. الناس كمان بتحطه على العسل، عسل النحل مشهور جدا، العسل بالجينسنج برضه من المقويات خالص. ليه بيعمل الكلام ده؟ عشان بيزود انتاج هرمون الذكوره. هو منشور عنه دراسات كتيره، ومعمول عنه 7 دراسات اكلينيكيه في قصه الضعف الجنسي. تالت نبات الجينسنج بتاع اهل بيرو، اللي هو احنا بنسميه نبات الماكا. الماكا او جينسنج بيرو، الجينسنج بتاع اهل بيرو او الماكا من النباتات الطبيه الفعاله خالص، نفس القصه، في اللي هو بيساعد في انتاج هرمونات الذكوره لدى الذكور وهرمونات الانوثه لدى الاناث. يعني ده بيعالج الضعف الجنسي لو انت راجل، وبيعالج برضه الضعف الجنسي لو انت ست. الست بعد سن ال 45 نفس القصه، بيكون عندها موضوع اللي هو الاشتياق للجنس بيكون ضعيف. الماكا بتعالج لك الموضوع ده. الماكا كمان بتعمل حاجه ظريفه، اللي هي بتعالج لك برضه اعراض انقطاع الطمس. من النباتات الطبيه الخطيره يا جماعه، ومن النباتات الطبيه القويه، ومسمينه جينسنج اهل بيرو عشان ليه نفس الخواص بتاعه النبات الجينسنج اللي هو الصيني او الجينسنج الكوري. واحنا اتفقنا في حلقه من الحلقات اللي كلمه جينسنج دايما بتطلق على النباتات الطبيه المقويه عامه، واللي بتظبط هرمونات الجسم وبتعيد البالانس بتاعها والميزان بتاعها الطبيعي. رابع نبات يا جماعه نبات اسمه نبات الحسك، او اسمه بالانجليزي التروبولاس تريسترس، او نبات الحسك. نبات طبي اسمه العرب القديم بيسموه حمص الامير. ليه اسمه حمص الامير؟ اتفق احنا مع بعض ان اي نبات طبي يعني بيكون اسمه مرتبط بامير او ملك او غيره او حاجه شبه كده، تعرف اللي هو اكيد مقوي جنسي. يعني مش اسمه حمص الامير اعتباطا، اسمه حمص الامير يعني النبات اللي الامير بياكله زي الحمص دايما، فبيخلوا قدرته الجنسيه عاليه جدا، وعشان كده سموه حمص الامير. نبات الحسك من النباتات الطبيه اللي بترفع هرمون الذكوره جدا، ومن النباتات الطبيه اللي بتقوي العضلات جدا. لو انت خدته بانتظام بيخلي جسمك يبني عضله وما يبنيش دهن. ومن النباتات الطبية كمان اللي فيها ميزة خطيرة جدا جدا جدا، بيعالج الشعر الأبيض. طول ما أنت بتاخده الشعر الأبيض يروح ويتعالج، وفي نفس الوقت قدرتك الجنسية تظبط. اللي هي من علامات إيه يا جماعة؟ علامات الأندروبوز اللي إحنا قلنا عليها، اللي هي زي أعراض انقطاع الطمس لدى السيدات. إحنا برضو عندنا بعد سن ال 35 أعراض نقص هرمون الذكورة لدى الرجال. الحسك بيمنع الأعراض دي اللي هي تتكون، لأن الحسك بيقوي جسمك على إنتاج هرمون الذكورة. خامس حاجة، دراسة اتعملت في 2008 إن الشاي الأخضر لو أنت شربته بانتظام بيمنع تصلب الشرايين اللي بتحصل في القضيب، وبالتالي حدوث الضعف الجنسي أو موضوع اللي هو
موضوع الكسور الشريان اللي بيكون بيتكون في القضيب ويعمل ضعف الانتصاب. الشاي الاخضر يا جماعه اهل اليابان بيشربوه زي الميه. يعني ايه؟ يعني هو مثلا بيشرب مثلا لترين او 3 لتر ميه في اليوم، فهو بيجيب الشاي الاخضر وينقعه في الميه، ويبقى الميه بتاعته اللي بيشربه، الميه بتاعته طول اليوم اللي بيشربها هي اصلا شاي اخضر. اعمل كده زي اهل اليابان. لو انت عملت ده بانتظام عمر ابدا ما هيزيد وزنك، لان الشاي الاخضر بيحرق الدهون، وعمر ابدا ما هيتكون عندك مشاكل في الشرايين، لان الشاي الاخضر ديفينيتلي مؤكد بيعالج التصلب بتاع الشرايين. يا رب تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد تكون عجبتك. لو عجبتك الحلقه ما تنساش تعمل لايك للفيديو، وما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه او اشتراك للقناه، وطبعا وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد دايما في عالم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه. وما تنساش ان انت تشير الحلقه لاحبائك على الواتساب وعلى الفيسبوك. اشوفك على خير. شكرا على اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة، وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية وأسرار وفوائد النباتات الطبية، والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. أشوفك على خير.